طبعا أنا أعطيكم هناك رقية عامة، رقية عامة تشمل المرض العضوي، مرض النفسي، مرض المس والسحر والعين وكلها تشملها، وهذه مختصرة طبقها على نفسك وعلى أهلك وعلى عيالك، ما له داعي تروح حق أي شيخ. أول شيء الفاتحة، أول شيء الفاتحة. نعم. البقرة أول 5 آيات. نعم. آية الكرسي. نعم. آخر آيتين من البقرة آمن الرسول. نعم. القلاقل الأربع، قل يا أيها الكافرون، قل الله أحد، قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس، مع الزيادة اللي زدناها اللي هي في سورة القلم آخر سورة، وأن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم في سورة القلم آخر آية. هذا من القرآن، ما له داعي نقرأ شيء كثير. من السنة أدعية كثيرة، من أهمها أذهب الباس رب الناس، هذا الدعاء. أعوذ بكلمات الله التامة ومن كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة 3 مرات. بعدها أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن تشفيني أو يشفيه 7 مرات. جميل. بعدها اللي هو بسم الله بسم الله بسم الله، أعوذ بعزة الله قدرتي من شر ما يتجد، هذه 7 مرات نقولها. كذلك عندنا اللي هو يا حي يا قيوم برحمتك أغث واصلح لا شأنه كله ولا تكل نفسي طرفة عينها ب3 مرات. هذه تقراها على ماء أو زيت. لما أقول لك أنا على ماء أو زيت في الرقية أما تكون إلهية وأما تكون طبيعية. شنو المقصود فيها؟ الإلهية يعني اللي وارد فيها من القرآن والسنة الصحيحة، واضح؟ الطبيعية مثل العسل في شفاء، مثل الحبة السوداء فيها نصوص هذه، مثل زيت الزيتون الدهن به فإنه من شجرة مباركة، ماء زمزم، ماء عادي، تجمع بين الاثنين. يعني تقدر عليه بس تقرأ رقية بدون ماء وزيت، وتقدر تعطيه ماء وزيت والحالة، وممكن لا أنت تجمع بين الاثنين، تجيب الزيت الزيتون مثلا وتقرأ عليه. شلون الطريقة؟ لو يعني واحد يشتكي من جسمه كله، أحط إيدي على ناصيته على رأسه. إذا أنت تحط على رأسه، ولدك، زوجتك، أما محارمك تحط إيدك على، لكن غير المحارم النساء لا. إيه. يعني بنت عمي بنت خالي لا، ما حط إيدك، ما تمسها، ما يحلك تمسها. الدعاء بدون مس. اي تدعوها من بعيد او تخلي محرمها يحط ايده وانت تقرا، مثل ما امر عائشه. مثل ما عائشه. جميل. واضح هنا؟ جميل. وبالتالي لو واحد ايده مثلا في المصابه، ابدا بشنو؟ اذهب الباس رب الناس واشف انت الشافي لا شافي 3 مرات تمسح عليه بالدعاء. ثم كما قال صلى الله عليه وسلم ضع يدك على الذي تألم، تحط يدك عاد وتقرا اللي احنا قلناهم الايات والحد. خلصت تبي تنفذ، عيد الفاتحة مرة مرتين 3 كيفك، ما في عدد. بن سعيد الخدري 7 مرات وصل فيها لما قرأ على الذي خلقه، ما في بس. وتنفذ النفس القبل بعد أثناء كله جايز. قل هذه سبيلي أدعو